السلام عليكم. مابقاش البطبوط صغير ياك؟ مابقاش صغير. وعطيني جوج بطبوطات. الخبز ديال القمح حتى هو مابقاش. انا راه ديال القمح. السلام عليكم. شحال مسمن؟ 2 درهم وحده خويا. عطيني شي جوج ديال القمح ياك؟ غادي ليا 5. غيجيو الساعة راهم كاع ما يخسروا كاع يبقاو في الثلاجة. الله يعاونك. السلام اصدقاء، بحال هاد الناس اللي كيبيعوا ويشروا في الزنقة ما خاصكمش تشطروا معاهم. تقول لك مسمنه ولا بطبوطه ب 50 ريال شري من عندها، حتى كتعاون معاهم. هادو راه جوج امهات تبارك الله شو شحال كبار في السن، وفيهم يطلبوا ويطلعوا نهارهم، ولكن عندهم نفس وكيخدموا على بدراعهم، كيجيبوها كيف قلنا بدراعهم. وهذا هو اللي قال فيهم الله سبحانه وتعالى: لا يسالون الناس الحافة. ما كيسولوش الناس، كتلقاهم محتاجين ولكن كيديروا شي حرفه ولا شي بيعه وشريه بحال هكا بسيطة، وباش زعما يطلبوا الناس ولا يتسولوا في الشارع. حنا من الواجب ديالنا نتقداو من عندهم ونشجعوهم.